السلام عليكم الاحباب ديالي، كي راكم لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير ويلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال. اليوم جبت لكم واحد الوصفه اللي غنيه للتعريف وكل شيء غادي يجربها وغادي يشكرني في الكومونتير. الشريحه والثومه البلديه كتجي زوينه بزاف، حسن لكم من الدواء تاع الفرماسيان اللي كيهرس لكم المناعه. كنشدو الشريحه كنبخروها في الكسكاس هي والثومه، وكان ملي كتبخر لينا كتولي رطبه ومنفوخه. كنقطعوها طرائف صغارين كما شفتوا. كناخذوا بواطه بلاستيك يكون رائع، ام بلاستيك اما قرعه عفوا قرعه ديال الزاج الا عندكم. انا ما عنديش قرعه الزاج، داكشي باش اكتفيتي بديك البواطه تاع الماركه زوينه. ضفت له نص ديال كاس زيت العود او زيت الزيتون، بقيت كنحرك باش تدخل الزيت مزيان كما شفتوا. غادي نستعملها حتى الغد لي ان شاء الله، نخليها ليله كامله باش ترقد ليا مزيان في ديك الزيت وديك الثومه. مره تحركي البواطه ولا القرعه اللي دايره فيها الشريحه ديالك او التين. ونتمنى ان شاء الله يعجبكم هذا الفيديو، وما تنساوش تخليو ليا لي كومونتير زوينه بحالكم. اللي عنده حبه سوداء يضيفها حتى هي مزيان البرد، واللي ما عندوش ماشي مشكل، هي راه كتخدم المناعه مزيان. درت شويه لان هي سخونه بزاف، على حساب اللي عنده لا طونسيون او شي حاجه بحال هكا ضغط الدم. هاد الوصفه ديالها كتنقي الصدر وزوينه بزاف. ونتمنى ان شاء الله الشفاء للجميع يا ربي. وغير شاركت معكم كلشي تبارك الله عارف. كتجي زوينه بنينه بزاف، تعطيوها للدراري الصغار، تعطيوها للناس الكبار، زوينه بزاف. وما تبخلوش لي على القناه ديالي بابوني ولايك وزير الاشتراك وبالبارطاج. وشكرا لكم بزاف على الكلام اللي كتخليو لي في لي كومونتير. شكرا لكم بزاف والله يسهل على كل واحد يا ربي.